بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جميعا. في البداية بحب أعرف عن حالي. أنا الطالب نور ربايعة. راح أكمل عن زميلي محمد عاقل في الكواليتي مانجمنت. راح أحكي عن البند الثالث في الكواليتي مانجمنت اللي هو الكواليتي أشورنس أو ما يعرف بضمان الجودة. تعريف ضمان الجودة هو عبارة عن عملية تدقيق متطلبات الجودة والمعايير ونتائج مراقبة الجودة لضمان استخدام معايير الجودة والخروج بنهاية المشروع بنتيجة مطابقة للمعايير والمواصفات الموضوعة. هيك تعتبر الكيو اي او ما يعرف بالكواليتي اشورنس اشمل من الكيو سي او ما يعرف بالكواليتي كنترول اللي راح نحكي عليها بعد شوي. الكونتينوس بروسيس امبروفمنت تطوير العمليات راح يؤدي الى تقليل الفاقد والغاء الانشطه اللي ما لها داعي واللي بتعمل لي تاخير بدون اي فائده في المشروع. الكواليتي اشورنس فلو ريت بتضمن عندي الانبوتس والتولز والتكنيك والاوتبوتس، راح نحكي عنهم بالتفاصيل بالسلايدات اللي جاي. في البدايه مدخلات ضمان الجوده او الانبوتس عفوا للكواليتي اشورنس. في البدايه البروجكت مانجمنت بلان تقسم لقسمين، وهي الكواليتي مانجمنت بلان بتمثل خطه واليه تنفيذ ضمان الجوده، والبروسيس امبروفمنت بلان وهي خطوات لتحليل العمليات لتحديد الانشطه التي تعزز قيمتها وتقلل من الفاقد. النقطة الثانية في الانبوتس اللي هي الكواليتي متريكس، زي ما موضح في الصورة هون مثال على الكواليتي متريكس. كمان في عندنا work performance information أو معلومات أداء العمل أثناء العمل، مثل مقاييس الأداء الفني، حالة مخرجات المشروع، جدولة التقدم في العمل، والتكاليف المدفوعة. كمان عندي الكواليتي كنترول ميجرمنتس أو قياسات مراقبة الجودة، وهي تستخدم لتحليل معايير الجودة للمنظمات المنفذة للمشروع. تقنيات ضمان الجودة أو الجودة عفوا أو التولز والتكنيكس المستخدمة في ضمان الجودة. في البداية أن الكواليتي أدتس أو تدقيقات ضمان الجودة، مثل تحديد جميع الممارسات الجيدة التي تم تنفيذها، تحديد جميع الثغرات والنواقص في المشروع، نشر الممارسات الجيدة التي تم تنفيذها، تسليط الضوء على مساهمات كل تدقيق والدروس المستفادة منه. كمان عندي البروسيس اناليسيز او تحليل عمليات تنفيذ المشروع، مثل تحليل المشاكل التي تم مواجهتها والانشطه المضافه التي لا قيمه لها. include routes تتضمن الكوز analysis to develop the required preventive actions. مخرجات ضمان الجوده راح تكون عندي الاورجنايزيشنال بروسيس اسيتس ابديتس، تشينج ريكويست لزياده فعاليه وكفاءه العمليات والاجراءات بنعمل تشينج في الريكويست، والبروجكت مانجمنت بلان ابديتس مثل الكواليتي مانجمنت بلان، سكيدجول مانجمنت بلان، والكوست مانجمنت بلان. كمان عندي البروجكت دوكيومنت ابديتس، نعمل تحديث للبروجكت دوكيومنتس. واللي عندي الكواليتي ادتس ريبورتس مثلا، تريننج بلانز، والبروسيس دوكيومنتيشن. قبل ما نحكي عن الكواليتي كنترول اسمحوا لي اعرض لكم فيديو بس عن الكواليتي اشورنس، بوضح لي الكواليتي اشورنس بالذات الكواليتي اشورنس سبيسيفيكيشن في عمليه الكونستراكشن. مدته لا تتجاوز 3 دقائق. When it comes to meeting quality goals on construction projects, we've been down this road before. How do we create specifications that meet our needs for quality and performance in the future? Quality assurance specifications are specifications that require contractor quality control and agency acceptance activities throughout production and placement of a product. They offer a balance between materials and methods specifications and warranty specifications. A well-written quality assurance specification can provide owner agencies a higher level of confidence that the quality requirements for the final product are being met. They clearly delineate contractor and agency responsibilities, separate quality control and acceptance functions, and base payment on the measured construction quality level. How do quality assurance specifications work? Quality assurance specifications typically call for one or more attributes or quality characteristics to be checked during production or placement. The allowable limits for these quality characteristics are statistically based and use methods such as random sampling and lot-by-lot testing. This proactive quality evaluation during construction lets the contractor know if the operations are producing an acceptable product
and lets the agency make acceptance decisions. The quality assurance specification should include the right quality characteristics, whose metrics contribute to either meeting intended engineering properties and/or the long-term performance of a given material. They consider the targets and limits within which the material or work can be produced to ensure good performance over the design life of the product. For concrete pavements, examples of typical quality characteristics are entrained air content, thickness, and smoothness. For asphalt pavements, typical quality characteristics are the density of the compacted pavement, or air voids, binder content, voids in mineral aggregate, also known as VMA, and pavement smoothness. Quality assurance specifications acknowledge that the contractor directly controls quality of the final product through material selection, mix design, production control, and final placement. Quality assurance specifications will commonly require quality control activities to be performed by the contractor. Contractor activities include developing a quality control plan, monitoring and assessing production or placement processes through inspection, sampling, and testing. This information is used to perform adjustments and corrective actions in real time in accordance with the approved quality control plan to control the level of quality of the product. The agency is responsible for verification testing and acceptance of the product based on established targets and limits. The agency does not control the quality of the product. They simply influence the quality of the product by specifying the payment for the quality received. Agency technicians and inspectors should monitor the contractor's quality control activities, but still have the essential responsibility for acceptance. Inspection, sampling, and testing are all used by an agency to determine the degree of compliance with approved quality control plans and contract requirements. For each quality characteristic, quality assurance specifications specify the pay and acceptance limits, along with the percentage of material that must be within specified limits for material to be considered acceptable. During construction, samples within a lot are tested and statistical analysis performed to determine percent within the limits for that lot, for example, when using the percent within limits quality measure. Quality assurance specifications must also include independent agency verification testing and processes with appropriate statistics-based comparisons when contractor test results are used by the agency for acceptance purposes. If the contractor meets or exceeds established targets, the specifications should provide increased payment or incentive bonus, typically up to 105% for superior quality work. If the contractor misses the mark, the specifications include consequences through pay adjustment disincentives, corrective actions, or remove and replace. In extreme cases, reduced payment can be as low as 50%. Unacceptable results from a series of consecutive tests could also result in a change in frequency of sampling and testing to address product quality trends. Quality assurance specifications recognize the inherent variability of materials, processes, sampling, and testing. Identify the specific quality characteristics to be measured for acceptance. Assign quality control sampling, testing, and inspection to the contractor. Include acceptance sampling, testing, and inspection by the agency. Provide price adjustments related to quality level of the product. While the goal of quality assurance specifications is to improve construction quality by establishing targets and performing testing and statistical analysis, the targets and price adjustments are not necessarily established based on performance predictions. Improved quality assurance specifications, wherein the quality characteristics are related to the likely performance of the in-place product through mathematical modeling, which is then used as a rational basis for establishing targets and price adjustments, are known as performance-related specifications. To learn more about quality assurance specifications, visit our website.
تمام. At www. assurance خلينا ننتقل للكواليتي كنترول. تمام. الكواليتي كنترول تعريفها هي عبارة عن عملية مراقبة وتسجيل نتائج تنفيذ أنشطة الجودة لتقييم الأداء والتوصية بالتغيير إن لزم. غالبا ما يتم إجراء مراقبة الجودة بواسطة قسم يسمى قسم مراقبة الجودة، ويجب أن يكون لدى فريق إدارة المشروع معرفة عملية بمراقبة الجودة، وخاصة أخذ العينات والاحتمالات للمساعدة في تقديم المخرجات والتحكم فيها. عشان يعطوني مخرجات أنا أستفيد منها كمالك للمشروع أو كمقاول، لازم يكون عندهم خبرة بأخذ العينات والاحتمالات، وكمان يكون عندهم خبرة بقراءة العينات والنتائج تاعتها. الكواليتي كنترول لازم يكون عند مدير المشروع أو اللي بقائم على الكواليتي كنترول دراية بالتالي: المنع وتعريفها إبعاد الأخطاء عن العملية، كمان التفتيش وهي إبعاد الأخطاء عن يد العميل، أخذ عينات ممثلة بحيث تكون مطابقة للنتائج اللي عندي. يعني مثلا لما بدي أجي أعمل سيف أناليسيز لكومة رمل، المفروض مني أنا كمهندس مراقب جودة أو كواليتي كنترول انجينيرنج إني أختار العينة من نصف كومة الأجريجيت، ومن سطح الكومة، ومن قاع الكومة. كمان أخذ عينات متغيرة حيث يتم تصنيف النتائج على مقياس مستمر يقيس درجة المطابقة أو عدم المطابقة أو ما يعرف بالتفاوت، بحيث يكون النطاق محدد أو غير، يعني النطاق بيكون مقبول أو غير مقبول. حدود التحكم أو ما يعرف بالعتبات، والتي يمكن أن تشير إلى إذا ما كانت العملية خارجة عن السيطرة، يعني غير مقبولة. الكواليتي كنترول فلو ريت فلو تشارت عفوا، زي ما كان في للكواليتي اشورنس فلو تشارت، راح يكون للكواليتي كنترول كمان فلو تشارت في انبوتس والتول بالتكنيكس واوتبوتس. راح نبلش بالانبوتس للكواليتي كنترول. في البدايه عندي البروجكت مانجمنت بلان، عندي الكواليتي متريكس، عندي الكواليتي تشيك ليست اللي هي واضحه هون، عندي الورك بيرفورمانس ميجرمنتس اللي هي بتتضمن البلاند والاكتشوال تكنيكال بيرفورمانس، كمان البلاند والاكتشوال سكيدجوال بيرفورمانس، كمان عندي البلاند والاكتشوال كوست بيرفورمانس. كمان عندي الابروفد تشينج ريكويست بالاضافه للانجازات تاعت المشروع خلال اللحظه اللي بدي اعمل فيها كواليتي كنترول. التولز اند تكنيكس فور كواليتي كنترول، الادوات او التقنيات والعمليه اللي بنكون فيها بالكواليتي كنترول تعتمد على: واحد، مخطط السبب والنتيجه او ما يعرف بالكوز اند افكت دايجرام، اللي هو موضح عندي هون بالرسمه، هاي مثال على الكوز اند افكت دايجرام. عندي الكنترول تشارتس زي ما هو موضح بالرسمه هون، هذا بيمثل كنترول تشارتس. الكنترول تشارتس بوضح كيف تتصرف العمليه بمرور الوقت، وعندما تخضع هذه العمليه لتغير بسبب خاص او قاهر مما يؤدي الى حاله وامر خارج عن السيطره. غالبا ما يتم استخدام مخططات التحكم لمراقبة النشاط المتكرر، ولكن يمكن استخدامه أيضا لمراقبة تباينات التكلفة والجدول الزمني الموضوع. المايك، نعمل شير سكرين، نعمل شير للساوند كمان ثواني بس. تمام. الفلو تشارتنج عندي احد انواع التولز والتكنيكس السبعه الرئيسيات، منهم الفلو تشارتنج بالاضافه للي حكينا عنه الكوز والافكت دايجرام. الكوز والافكت دايجرام حكينا عنه، حكينا عن الكنترول تشارتس. كمان عندي الفلو تشارتنج موضح هون بالرسمه. كمان عندي الهيستوجرام المعروف عند الكل المفروض. كمان عندي حاله خاصه من الهيستوجرام بنسميها باريتو تشارت. الباريتو تشارت هو رسم بياني مرتب حسب تكرار الحدوث، والذي يوضح عدد النتائج التي تم إنشائها حسب الفئة أو السبب المحدد. الران شارت يظهر التوجهات في عملية ما بمرور الوقت، أو التباين بمرور الوقت زي ما موضح عندي بالرسم هون، أو حالات الرفض والتحسينات في العملية برضه خلال مرور الوقت للعملية أو للمشروع. غالبا ما يستخدم الران شارت
او الترند اناليسيز يستخدم للاداء الفني والتكلفه والجدول الزمني للاداء كمان. سكيتر دايجرام او ما يعرف باللغه العربيه بالمخطط المبعثر يتم استخدامه في ضبط الجوده من خلال جمع البيانات، ومن ثم يوضع في عمليه ضبط الجوده الاداء المخطط له على احد المحورين سواء اكس او واي، بينما يوضع الاداء الفعلي على المحور الاخر. يعني بنحط مثلا الاداء المخطط له على المحور اكس والاداء الفعلي على المحور واي وبنقارن، راح يطلع معي نقاط زي هيك. الانجينيرنج كواليتي كنترول بيعرف يقرا سكيتر دايجرام وبيحدد هل احنا ماشيين في الطريق الصح او احنا في خلل بالمشروع عندنا. في كمان عندي هذول السبع نقاط اللي حكينا عنهم، هذول السبع نقاط رئيسيات في التولز اند تكنيكس. في كمان نقطتين اضافيات اللي هم statistical sampling والانسبكشن. statistical sampling كمان الانسبكشن اللي هي فحص نتائج العمل لتحديد ما إذا كان يتوافق مع المعايير الموثوقة أو لا. كمان عندي إضافة للانسبكشن الموافقة على مراجعة طلبات التغيير. الأوتبوتس للكواليتي كنترول راح تكون عندي واحد كواليتي كنترول ميجرمنتس، وهي التغييرات التي تم التحقق من صحتها حيث سيتم قبول العناصر التي تم فحصها أو رفضها بناء على النتائج، وقد تتم إعادة صياغة العناصر التي تم رفضها. المخرجات التي تم التحقق منها أحد الأوتبوتس للكواليتي كنترول. كمان عندي Organizational Process Assets Update تشمل Completed Checklist، كمان Lessons Learned يعني شو أنا تعلمت، شو الدروس المستفادة من المشاكل اللي واجهتني. Change Request تغيير الطلبات. كمان عندي البروجكت مانجمنت بلان ابديتس تشمل الكواليتي مانجمنت بلان ابديتس، كمان البروسيس امبروفمنت بلان ابديتس. كمان عندي احد الاوتبوتس راح تكون البروجكت دوكيومنت ابديتس تحديث وثائق المشروع. قوائم المراجعه المتكامله الكومبليت تشيك ليست، والتي تصبح جزءا من سجلات المشروع عند استخدامها. او البروسيس ادجستمنتس أو تعديلات العمليات في المشروع، والتي تتضمن إجراءات تصحيحية أو وقائية فورية نتيجة لقياسات مراقبة الجودة. في بعض الحالات قد يلزم التعامل مع التعديل إجراء تغيير شامل في أحد جزئيات المشروع. هيك بنكون أنهينا الكواليتي مانجمنت وأنهينا بشكل خاص الكواليتي كنترول. بس عشان الصورة تكون عندنا أوضح خلينا أعرض لكم فيديو بالبداية بيشرح الكواليتي كنترول انجينيرنج ايش هي، بعدين راح نحكي عن الاسفلت كواليتي كنترول كمثال على الكواليتي كنترول في الكونستراكشن. عندنا مثال الاسفلت. كمان راح نتوجه، اكيد صار عندنا لوبس، يعني الكواليتي كنترول حكينا بتختلف عن الكواليتي اشورنس. الكواليتي اشورنس اشمل من الكواليتي كنترول، لهيك راح اعرض فيديو مدته 4 دقائق وضح لي الاختلاف بين الكواليتي اشورنس والكواليتي كنترول. في البدايه خلينا نبلش بايش الكواليتي انجينيرنج والشرائح من خلال هذا الفيديو. طيب قبل ما نبدأ في مرحلة ايه هي المهام بتاع مهندس الكواليتي كنترول او مهندس الجودة بتاع المشروع، واحنا هنا بنتكلم على الكيو سي الكواليتي كنترول وليس الكواليتي اشورنس. حاول ان انت برضو تدور عن الفرق ما بين الاتنين. مهم جدا انك تعرف ايه هو الفرق ما بين الكواليتي كنترول والكواليتي اشورنس، ولكن احنا هنتكلم على الكواليتي كنترول اللي هو بيستلم من مهندس التنفيذ. طيب الحاجات اللي مهم ان هو يعرفها جدا، اول حاجة الاكواد اللي بتخص الكواليتي كنترول. يعني ايه؟ يعني التسليمات بتتسلم ازاي، ايه المراحل بتاع التسليمات المختلفة، ايه هي الاختبارات اللي بتتم على المواد. مش كود لانشاء حاجة، لا احنا بنتكلم على الاكواد المتعلقة بالجودة. وبطبيعة الحال ان الراجل ده مفروض يبقى عنده خبرة في التنفيذ، فهو قبل كده قرأ الأكواد المتعلقة بالتنفيذ، فهو بيكملها بالأكواد المتعلقة بالكواليتي كنترول أو الكواليتي على المشاريع المختلفة على حسب بقى شكل المشروع اللي انت هتشتغل فيه. الحاجة التانية وهي الستاندردز. ايه هي الحاجات الستاندردز اللي هي ممكن ان انا اقدر ان انا اشتغل عليها في المشاريع؟ طيب يا باشمهندس انا لو ما عنديش
سبيكس في المشروع، فان انا اشوف الستاندردز الاعلى شويه للحاجه اللي انا شغال عليها، وابتدي ان انا امشي على الستاندردز للحاجه، ايه هي المينيمم وايه هي الماكسيمم وايه هي الاوبتيمم اللي انا شغال عليه في الاكواد او في الستاندردز اللي احنا بنشتغل فيها. تدخل على الحاجات اللي بعد كده اللي هو لازم يقراها في المشروع، حاجات متعلقة بالعقد بتاع المشروع، وهي السبيكس المواصفات. الدروينجز لازم يقرا الرسومات كويس جدا جدا. يدخل على المقايسة ويعرف البنود اللي هيستلمها من مهندس التنفيذ. الحاجة اللي بعد كده برضو كنا اتكلمنا عليها قبل كده، وهي المصطلحات والاختصارات. لازم يكون عارف جدا المصطلحات والاختصارات اللي هنستخدمها في المشاريع اللي احنا هنشتغل فيها. لازم يبقى عنده خبرة في التنفيذ، لازم يبقى عنده construction experience، وتبقى الخبرة ديت مبنية على أسس جودة. يعني إيه؟ يعني تبقى quality basis، اللي هو فكرة إن أنت مش خبرة تنفيذ بس، لا، خبرة إزاي بتستلم الحاجات ديت من مهندسين التنفيذ، إزاي الكواليتي ستيبس بنمشي عليها في المشروع. فلازم تبقى الخبرة ديت متعلقة بالكواليتي اللي أنت هتشتغل بيها في المشروع بتاعك. حاجة مهمة لازم يكون عارفها برضو، وهي السوفت وير، واحنا بنتكلم برضو على المينيمم سوفت وير اللي هو المفروض يكون عارفها، وهو اكسل واوتوكاد. ويفضل برضو كل البرامج بتاعة اوفيس، سواء بقى وورد او باوربوينت، لان هو هيستخدم ديت بطبيعة الحال كل يوم في المشروع بتاعه. حاجة ممكن تكون لازم يقرأ عنها، لأن هو برضو هيدخل في التعامل مع الأشخاص الممثلين للجزئيات ديت، سواء كوست أو بلاننج للمشروع بتاعي، سواء إدارة التكاليف في الشركة أو إدارة التخطيط والجدول الزمنية للمشروع. نبدأ واحدة واحدة بقى كده نتكلم على إيه هي المهام والمسؤوليات بتاع الكواليتي كنترول انجينير. أول حاجة، في حاجات هيبدأ يجهزها في المشروع. من ضمن الحاجات اللي هيبدأ يجهزها في المشروع، أول حاجة الكواليتي بلان. إيه هي الخطة بتاعة الكواليتي اللي هو هيمشي عليها على مدار المشروع كله. الخطة دي بقى بيبقى جواها كل حاجة متعلقة بالجودة اللي انت هتعملها على مراحل المشروع، وهتمشي ازاي، والستبس بتاعتها، وهنسلم الحاجات دي ازاي. بنعمل الخطة الكاملة للمشروع، وبعد كده بنبتدي ان احنا ننفذ الخطة ديت على مراحل المشروع المختلفة. الحاجة اللي بعد كده وهي method statement و method of construction، علشان يبتدي ان هو يعتمدها من الاستشاري. يبتدي ان هو مع التنفيذ الاتنين مع بعض، يبتدي يقعدوا مع بعض ويطلعوا method of statement و method construction، اللي هي التنفيذ والإنشاء، وكيفية بقى عمل البند دوت هنسلمه ازاي، وطريقة تسليمه هتبقى ازاي، والاستشاري ينزل بعد قد ايه، والحاجات دي كلها تبقى مذكورة في الميثود ستيتمنت والميثود كونستراكشن علشان يشتغل في المشروع بتاعي بطريقة كويسة. تدخل على المرحلة اللي بعد كده، وده اختصار مهم جدا، ITP Inspection and Testing Plan. ازاي هنعمل انسبكشن وهنعمل التستنج بلان في المشروع بتاعي، وهي الاختبارات اللي هتتم على الحاجات، على المواد، ويبتدي يفصل المواد ويفصل الاختبارات. حاجات هيعمل لها ريفيو وهيبتدي ان هو يقراها كده ويبتدي ان هو يشوفها. اول حاجة هيعمل ريفيو للسبيكس، يقرا السبيكس قرايه كامله وقرايه دقيقه جدا، علشان هي ديت اللي الاستشاري هيستلم عليها. وممكن من قرايته هو يبتدي ان هو ينبه بقيه المهندسين اللي موجودين في المشروع، احنا عندنا سبيكس بالطريقه الفلانيه او بالكواليتي الفلانيه، فمحتاجين ان احنا نطلع السبيكس ديت بالشكل الفلاني، فيا مهندس التنفيذ روح نفذ الحاجه ديت بالشكل الفلاني. تمام يا باشمهندس. تدخل على الحته اللي بعد كده، ان هو يقرا بنود المقايسه قرايه دقيقه جدا جدا. يقرا بعد كده الابروفد ماتيريال، الماتيريال اللي هو بيستخدمها ديت، هل هي دي الماتيريال اللي احنا بنستخدمها يا باشمهندس، وهي دي اللي احنا اعتمدناها من الاستشاري؟ يبقى نكمل. يقرا او يعمل تشيك على الابروفد دروينجز، سواء بقى هتبقى ديزاين دروينجز لو انا ما فيش عندي شوب دروينجز، او شوب دروينجز لو انا المكتب الفني يطلع لي شوب دروينجز. ولازم تروح تعرف وتشوف ايه هي المهام بتاعه مهندس المكتب الفني، علشان تبقى رابط كل المهندسين اللي موجودين في المشروع
ورابط الشغل بيطلع منين وبيروح لفين بعد كده، ومين اللي بيستلمه ومين اللي بيسلمه. تمام. طيب الحاجات اللي احنا الاربع حاجات ديت هو برضو ملوش مسؤولية ان هو يعملهم، يعني مش هو اللي هيعمل البي كيو، هو بس بيراجعها او بيقراها. السبيكس مش هو اللي بيطلع السبيكس، هو برضو مجرد ان هو بيقراها. تمام. فديت حاجات هو مش مسؤول عن الحاجات اللي موجودة فيها، ولكن هو ممكن ينبه ان في حاجة في جزء مثلا في السبيكس دوت متعارض مثلا مع الستاندردز اللي احنا شغالين عليها، ده متعارض مثلا مع الاكواد الفلانية، فمن خلال خبرته الكبيرة في الموضوع فيقدر ان هو ينبه للحاجة ديت. تمام. تمام. طيب هيعمل بعد كده الاختبارات اللي بتتم على المواد وعلى العناصر المختلفة، زي الاختبارات اللي بتتم على الخرسانات، زي الاختبارات اللي بتتم على المواد المختلفة لو انا هطلعها مثلا في معامل بره المشروع بتاعي، زي الاختبارات اللي بتتم على العينات اللي بتجيلي من الموردين مثلا. فكل الحاجات ديت بيبتدي ان هو يعمل الاختبارات عليها. بعد كده الابروفد بياخد الشغل اللي موجود اللي عمله مهندس التنفيذ، ويبتدي ان هو يعمل له ابروفال، او هو اللي بيابروف الورك دوت، وهو اللي بيعتمد الشغل اللي مهندس التنفيذ بيعمله. approve the work done by construction team. construction team عمل اي شغل، هو اللي بيقول ان الحاجة ديت معتمدة او غير معتمدة، ونرجع تاني نعيد الشغل بتاعها او نحسن منها عشان نعرف نسلم الاستشاري. الحاجة اللي بعد كده الاي ارز inspection requests، الريكوستات اللي هي بنسلم بيها الاستشاري. يعني ايه؟ يعني انا مثلا بسلم بند من بنود المقايسة، انا بسلم مثلا اعمدة، بسلم مثلا شغل كهرباء في الدور التاني، بسلم مثلا حاجات ليها علاقة بالفاير فايتنج والاتش باك بتاع المشروع. كل الكلام ده بيتسلم بحاجة اسمها اي ار inspection request. الريكوست دوت بنزل كده بوريه للاستشاري، يتفضل ان هو ده اللي احنا عايزين نسلمه النهارده. فينزل الاستشاري على الريكوست ده ويشوف هل الحاجه ديت هي دي اللي اتنفذت ولا لا، ويبتدي ان هو يدي لك اكواد، يا اما كود A B C D، او يدي لك اكواد 1 2 3 4 زي ما هتكون عندك في المشروع بتاعك. طيب فايدة الريكوستات ديت ان هي بيبتدي ان انت تحط كل الداتا بتاع المشروع بتاعك واللي حصل على مدار المشروع كله في الريكوستات ديت. وكمان ديت اللي احنا بنستخدم منها ونطلع منها الكلاينت انفويس، المستخلص بتاع العميل، مين اللي يقول ان انا خلصت 50% من الدور، الريكوست اللي انا نزلت بيه والاستشاري اعتمده. فده كده اللي احنا بنستخدمه علشان نطلع بيه بعد كده الكلاينت انفويس، المستخلص بتاع العميل. طيب من ضمن مهام الكيو سي ان هو بيعمل دوكيومنتيشن وتوثيق للمشروع بتاعي، سواء توثيق للريكوستات اللي بتتم على مراحل المشروع، سواء توثيق للبلانز للتستات اللي بتتم على مراحل المشروع، سواء توثيق للستيتمنت والحاجات الكونستراكشن اللي انا عملتها على مراحل المشروع كله. فهو بيعمل انترنال دوكيومنتيشن بتبقى خاصة بالكواليتي كنترول ديبارتمنت. الجزء اللي بعده اللي هو ان هو بيفولو اب الدوكيمنت كنترول. بيبقى عندي قسم في الشركة اسمه دوكيمنت كنترول. الدوكيمنت كنترول في الشركة بيبقى متخصص شوية اكبر ان هو يوثق كل العمليات اللي بتحصل على مراحل المشروع بالوسيلة اللي احنا بنشتغل بيها، سواء بقى هنشتغل بورقيات او هنشتغل بمثلا ايميلات او هنشتغل بأيا كانت الطريقة اللي احنا هنشتغل بيها للتواصل ما بيننا في المشروع. فقسم الدوكيمنت كنترول هو اللي بيوثقه. طب مين يا باشمهندس اللي هيبتدي يشرف ويراجع على الشغل بتاع الدوكيمنت كنترول؟ بيبقى من المفضل جدا ان هو مهندس الكيو سي او مهندس الكواليتي كنترول هو اللي يراجع وهو اللي فولو اب على قسم الدي سي. الحاجة اللي بعد كده مين اللي بقى الحاجة الرئيسية اللي هو المفروض هيعملها، اللي هي الكوردينيشن اللي بيحصل ما بين الكونستراكشن وما بين الكونسلتنت، ما بين تيم التنفيذ بتاع المشروع وما بين تيم الاستشاري بتاع المشروع. ومين اللي هيسلم بقى الاستشاري؟ يبقى هو الكيو سي او الكواليتي كنترول ديبارتمنت اللي موجود في المشروع بتاعي. كده خلصنا الجزء بتاع الكواليتي كنترول، خلص المهام بتاعته. يبتدي ان هو يسلمها للاستشاري ويعمل الاستشاري عليها الابروفال علشان اخد بيها المستخلصات
واطلع بيها المستخلص بتاع العميل بتاعي اللي هو هيدخل لي في الاخر الكاش ان بتاع المشروع بتاعي. وفي النهاية كالعادة بنشكر كل اللي شارك. تمام، هيك خلصنا موضوع الكواليتي كنترول انجينيرنج. نروح لموضوع الاسفلت كواليتي كنترول. يعني ايش الكواليتي كنترول على الاسفلت؟ كمثال واحد على الكواليتي كنترول في الكونستراكشن. هذا مثال واحد فقط. Hi, this is Paul Del Rio from Packy. When a paving crew lays down a new asphalt roadway, who is ultimately responsible for that product and its construction? Well, this duty belongs to the quality control or QC technician. They follow the asphalt product, testing for quality and consistency from the stockpile all the way to the finished road surface. There are many tests used to determine the engineering properties and quality of the asphalt being produced. Quality control technicians working for the contractor play an integral part in ensuring that the asphalt mixture performs well on the roadway. All of the raw ingredients used in the finished roadway must first be tested for quality, and this requires qualified technicians and a certified laboratory. The aggregates and the liquid asphalt, which are essentially the rocks and glue, are often tested well in advance of the actual construction project. Since liquid asphalt acts as the glue holding the mix together, it is essential to determine its properties to ensure that the mix will perform in the field under traffic conditions. The liquid asphalt is stored in large tanks at a terminal facility and is tested on a certain frequency utilizing several sophisticated machines. Technicians can determine how the binder will behave at extreme hot or cold temperatures, its properties after significant aging, stiffness, viscosity, and its ability to recover from loading. The aggregates used in an asphalt mixture are vital to the rut resistance and performance of the surface and must also be tested. Since the stockpiles at the quarry are so large, it is imperative that technicians first obtain a representative sample. Laboratory tests will be performed to determine properties such as angularity, specific gravity, which is the weight of the aggregate compared to the weight of the same volume of water, the presence of elongated pieces, and the strength of the aggregate. Perhaps the most important aggregate test is to determine gradation. Gradation is a description of the different sizes of aggregate present within a sample. Some specifications require blends using all smaller aggregates, whereas other mixtures may utilize a blend of fine, medium, and coarse aggregate. Once the raw ingredients are deemed acceptable, engineers and technicians will develop what is called a mix design. Like a recipe in baking, the mix design determines the proper blend of materials needed to produce the desired asphalt mixture during full-scale production. Technicians will first produce small batches of the mixture in the laboratory and perform a battery of tests. The asphalt material is compacted in a lab machine, producing what is commonly called a pill. The technician will test pills for several engineering properties, including susceptibility to water damage, the amount of liquid asphalt, specific gravity, and the amount of air voids, or space between the rocks, present. With the ingredients checked for quality and a mix design that meets the project specifications, it's time to produce a mix at the asphalt plant. During production, the technician will collect asphalt samples from a loaded dump truck and check the quality of the mixture. It's important to remember that most of the raw materials in the mix are naturally occurring and contain variability. This requires constant monitoring and subsequent adjustments at the asphalt plant where the final mix is produced. Once the truck reaches the job site and is unloaded into the paver, the technician will check the temperature of the mix and perform a visual inspection. Special testing gauges are used during construction to check the density of the mat. After the asphalt is compacted and cooled, cylinders of pavement called cores can be drilled out and examined for thickness, density, and air voids. From the stockpiles to the roadway, a quality control technician is essential for a consistently successful paving operation. Their education and experience make asphalt paving a truly scientific endeavor. تمام، إذن قبل ما ننهي العرض بس خلينا ننهي بفيديو مدته 4 دقائق قصير بفرق لي بين الكواليتي اشورنس والكواليتي كنترول لأنهم كثير مصطلحين متشابهات، فخلينا نفرق بينهم من خلال هذا الفيديو.
A lot of debate regarding distinguishing quality assurance and quality control. Are QA and QC fully separate processes? What are the risks of carrying out QA versus QC entirely independently? Our QA and QC teams are always kept in the loop. So far, this approach works well for us. Well, let's find out why. On our channel, we share our own experience and knowledge in software development. Interested to learn more about app development, best tech? Make sure you subscribe. This quality assurance. So what is quality assurance? QA is proactive. It aims at preventing issues before they are detected in the product. What's product quality control? QC is a reactive approach, focused on the end product, its functionality, interface, and performance. And what are the distinctions? 1. Scope. QA is focused on primary production. For us, it means that the code itself must be clean and developed properly. QC takes into account secondary factors as well, such as hardware differences, browsers, API compatibility, etc. You can see their comparison on the pic now. Let's move on to the next point. 2. Methodology. Quality assurance methodology analyzes the development process, defines product requirements, and defines user expectations. Do you want to know the difference between functional and non-functional requirements to set clear benchmarks for your product? Click the link in the description box to read our article. Getting back to our burger, you can see that our QC team operates with a set of criteria and metrics created by the QA. Usually, quality managers prefer QA over QC, considering this work more creative. But we think that dirty tasks like refactoring, cleaning out tech debt, fishing out bugs are exciting. Don't you agree? Drop your comments now. 3. Timing and duration. At Gelvix, QA starts at the beginning of the process at the planning stage. QC starts at the later development stages, once there are ready pieces of functionality. QA is a long-term continuous process, oriented at improving the team. QC lasts less, as long as the team has a product to work on. 4. Goals. QA goals are long-term. They include predictability, to minimize the number of unexpected issues; efficiency, to improve the development and testing speed; user-driven approach to deliver products that derive from user needs; flexibility, to build practices that fit any project. Quality control goals are product-driven. They include reaching deliverables, making sure that the product works on different devices, checking compliance with the requirements devised by QA, documenting all the processes, validating user experience and testing functionality. 5. Measurement and statistics. Our QA team uses check sheets, control start, Pareto chart, and stratifications, diagrams to measure the efficiency of the testing and development process. QC teams use statistical quality control techniques to measure the quality of the end product. Did you know that in software development, it's common to bring QA and QC experts from an expert outsourcing team? Remote audits, consultations, and cooperation allow cutting organizational costs, getting an expert specialist with years of experience, and receiving a third opinion. Although QA and QC are independent units, we cannot split these two processes. At Gelvix, QA and QC cooperate in a cycle. Once QA is done with the first interaction of optimization, they communicate the insights to QC. Then, QC comes back to the product, and the cycle continues. And that's it. This video was prepared by Gelvix. We provide software development, UI/UX design, QA, and testing services. Need experts' help? Find our contact details in تمام، هيك بنكون إن شاء الله أنهينا الموضوع اللي معنا. the description box. إن شاء الله نكون أعطينا حقه. بحب أشكركم جميعا على استماعكم لنا وعلى متابعتكم للموضوع. إن شاء الله زي ما حكيت إن شاء الله بنكون أعطينا الموضوع حقه ووصلنا لكم فكرة عن الكواليتي مانجمنت. بشكركم أنا وزميلي محمد عقيل ويعطيكم ألف عافية.